Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse de pronostic. هاد la vidéo هادي elle sera spéciale. حطيت لكم un post sur Instagram قلت لكم خليو لي vos pronostics في هاد لو ماتش هذا. ولو pronostic اللي غادي يتعاود بزاف هو اللي غادي ندير ليه l'analyse في هاد la vidéo هو اللي غادي نحطو comme étant meilleur pronostic. دونك وصلوني بزاف ديال لي pronostic جوج كانوا كيتعاودوا بزاف هما اللي كومبينيتهم وبيان سور هما اللي غادي تشوفوا معنا في هاد لا فيديو بلس ان سوبليمون نيت بروبوزا ليا في لي برونوستيك وكان عندي في راسي انا. دونك نبداو. عندنا كونفرونطاسيون دورتموند بايرن ميونخ. هادو دي ستاتيستيك ليطا دو فورم ديال بايرن ميونخ بيان سور 6 ماتش 6 فيكتوار. دورتموند 6 ماتش 5 فيكتوار اون ديفيت. لي بوت ماركي دورتموند ماركي 89 بوت على البايرن. بايرن ماركا 141 بوت على دورتموند. الموين ديال لي بوت باغ ماتش 1.25 بالنسبه لدورتموند 1.99 بالنسبه لبايرن ميونخ. دوزيام شوز بلوتو عندنا ستاتيستيك ديال لي جوور. ميور جوور عند دورتموند هو جيدون سانشو، لعب 25 ماتش مارك 14 البيت. بوغ بايرن ميونخ ميور جوور هو ليفاندوفسكي، 25 ماتش 26 بوت 27 بوت. دونك عنده اون موين ديال البوت باغ ماتش 1.08. دونك كل ماتش يلعب ماركي بيت. دابا غنشوفو هاد لو غراف هذا. هاد لو غراف كيبين التطور ديال ليكيب في الكلاسمون. دونك مثلا بروميير جورني بدات البايرن ميونخ هي الويتيام كلاسمون، في لا 20 جورني خدات البروميير بوزيسيون. من 20 جورني حتى لدابا ما عاوداش سمحات في البروميير بوزيسيون. بور دورتموند كيما كتشوفوا لو غراف ديالها الى ان بو زيغزاغ، عندهم كيطلعوا كيتستابيليزاو كيطلعوا كيهبطوا، ولكن في لا 24 جورني ولا 25 جورني صافي تستابيليزاو في الدوزيام بوزيسيون. بور لو كلاسمون بيان سور بايرن هي الاولى، دورتموند هي الثانيه. دوميسيل بالنسبه لدورتموند لعبوا 13 ربحوا 10 تعادلوا 3 ما خسروا حتى شي ماتش ا دوميسيل. على الاكستيريور البايرن لعبات 13 ماتش ربحوا 9 تعادلوا 2 وخسروا 2. دونك هادو دي ستاتيستيك باش نعرفوا لي طافورم ديال لي دو زيكيب ا دوميسيل و ا الاكستيريور. بوغ اهم حاجه اللي عندنا دابا هي البلوس 2.5 بوت. بلوس 2.5 بوت نشوفوا البايرن ميونخ لعبوا 27 ماتش 22 ماتش خرجوا بلوس 2.5 بوت، يعني لو طو ديال البيوتا زعما باش تطلع بلوس 2.5 بوت هو 81.48%. وي 81.48%. الموين ديال لي بوت ماركي باغ ماتش هي 2.96، يعني كل ماتش كيتماركاو فيه تقريبا 3 البيوتا بالنسبه للبايرن. بالنسبه لدورتموند 2.74. دونك الا جينا نشوفوا هاد لي ستاتيستيك ديجا 80% سي ان طو لي élevé، يعني بلوس 2.5 بوت لوجيكمون il est fiable. لو دوزيام برونوستيك اللي عطيت معاه ماشي اللي عطيت معاه بلوتو اللي عطيتو معاه نتوما هو البوت، زعما لي دو زيكيب مارك. هو صعيب شويه علاش حيت لي 3 دانيي ماتش طلعوا كاملين سون بوت، ولكن في هذا لو ماتش هذا فيو لا ديفونس ديال لي دو زيكيب سورتو ديال دورتموند ديفونس ناقصه بزاف. بايرن ميونخ تا هما عندهم ديفونس اللي كتونكيسي با مال دو بوت. دونك لوجيكمون في هاد لي كونديسيون ولا في هاد لي سيركونطونس هادو يقد يطلع بوت، سورتو كو دورتموند لعبه البروميير بلاص والبايرن ميونخ لعبه على بروميير بلاص وباش تبقى في البروميير بلاص بلوتو. دونك لو ميور برونوستيك اللي اختاريتو نتوما بيان سور نتوما كنركز عليها هو البوت بلوس 2.5 بوت. هادي تلعبوها في بيت بولدر لا كوت الي ا 1.53. بوغ لو سوبليمون يعني برونوستيك
اضافي من عندي، وديجا قلت لكم تبروبوزا ليا ميم في لي شوا، هو دورتموند بلس 1.5 ديال لي كارطون جون. عندهم دي جوور تري اغريسيف، بايرن تكون شاده كورة، دونك لوجيكمون جوج ديال لي كارطون جون بالنسبه لدورتموند سي كلكو شوز نورمالمون لوجيكمون داخله. لا كوت اللي ا 1.57. دونك فوالا لا فامي، عندكم دو برونوستيك، ان برونوستيك بلوتو لي برونوستيك اختاريتوهم نتوما. الا وصلتو حتى لهاد ليطاب هادي من لا فيديو، كاين ان ماتش واحد اخر ديال فولفسبورغ كونتر ليفركوزن، ان ماتش بين دو زيكيب تري اوفونسيف، دو زيكيب تي ماركيو نورمالمون ولوجيكمون بي 2 داخل فيه لوجيكمون. ما تنساوش تابوناو، تخليو لنا ان ماكسيموم دو لايك، وبيان سور تخليو لنا اون كومونتير فوتر ميور برونوستيك. يعني الا عندكم شي برونوستيك بيان اناليزي خليوه لنا اون كومونتير، بارطاجيوه مع الدراري راه كيقراو لي كومونتير ديالكم، كيشوفوا لي ميور برونوستيك ديالكم، وبيان سور انا كنشوفهم وكنقيد عندي اللي واعرين واللي كيبانوا لي عندهم ان جو واعر وعندهم ان طو ريوسيت طالع. كما قلت لكم في انستغرام نقدر ندخلكم في لا تيم داناليز ديالي. يلا بون كوراج لا فامي و ا تري بيانتو.